مرحبا حبايبي، يا رب تكونون بخير وصحة وسلامة. شوفوا المكان المميز يم الايكون برج العرب، هذا اللي يمثل دبي، نشوفه دائما بالنشرات الاخبار وبالقنوات، وفد شي فخر وهيبة. اليوم حاخذكم وياي بالمشي مالتي. تعرفون المشي واهميته، باليوم 30 دقيقة كلش مهم انه واحد يمشي. طبعا انا اخذ وياي هذا ال headphone حتى يكتم الصوت واستمع الى بودكاست زنجين بلس. حمشي يم ال Kite Beach. ال Kite Beach من يم الباركنات اللي بالبداية لحد برج العرب 2 miles. المشي مهم، خلي عندك energy وسعادة واشياء حلوه، بس سوي وياها فد شي روتين. يعني انا مثلا اسمع بودكاست زنجين بلس واسمع بودكاستات ثانية اثناء المشي، فحتى يصير المشي يعني هم تسوي رياضة وهم تستفاد معلومات واشياء. مرات مثلا اسمع اغاني. مع هسه ساعة بيش انا فتحت التمرين؟ ساعة ب11 بالليل. شنو هذا؟ دبي Can A Sustainability Initiative، Sustainability مال ماي بارد. طبعا هذا حبايبي يعني من واحد يمشي عليه، شلون كان عندنا ملعب اسمه التتار، تتار مدري تتار، اللي هو شبنه، يعني هذا احسن شيء للركبات حتى ما تأذي الركبات. هنا شنو عندنا؟ هذه مال سباق سيارات مال الاطفال، ملاعب مال تنس، هنا ملاعب مال طائرة. هذا البحر من هنا، الخليج العربي. النخل جميل. رقم 7 المميز. ليش دائما رقم 7 مميز؟ هذا برج العرب، شوفوا حبايب منور. طبعا العقارات هنا اعتقد ما ساكنين بيها ناس، او يمكن يعني هذا ال summer home، بس I wonder يعني ايش قد تكون الاسعار هنا. اذا دا تلاحظون دا احكي بصوت ناصي، انه المكان هادئ بشكل، فاني من اروح مكان هادئ اصير relaxed. هاي حمامات عمومية. هاي المظلات على شكل موجة. هذا المحل صورت لكم اياه هسه قبل هاي اللقطة، دا تطلع من عنده ريحة مال شاي كرك، فشي رهيب. طبعا اكو باركنات هناك اللي قدام بداية المسار، واكو ناس يوقفون هنا على الشارع. هذا ال night beach مثل ما تشوفون الاضوية، طبعا اضوية عملاقة مثل مال الملاعب، 3 اضوية، يعني مساحة لا بأس بها. وصورت لكم اياه بالانستغرام ذيك المرة. 24/7 هذا مفتح، اي وقت واحد يجي يسبح. والحلو انه اكو lifeguards 24/7 موجودين. طبعا الضوء شغله شكله، الضوء شكله انيق. هاي الدائرة الزرقاء، هاي ال gazebo. حبايبي دا تلاحظون هذا المسار الخشبي؟ كان مسار من هناك همينه موجود. هذا صاير بصف الرمل، ولكن ولا قطرة، عفوا، ولا ذرة تراب موجودة عليه، لأنه الشباب دا ينظفون 24/7، كامشين الفرشة دا يفرشوه يعني. Beautiful. هذا الجامع، المنارة على ال beach. إذا تلاحظون ال beach منور، يعني هاي الإضاءة موضحة كل الأشياء. هذا فد شي كلش حلو. هاي شاورات ورا ما تطلع من البحر تغسل هنا. أغنية مغربية. مطعم seafood، حتى واحد قبل الرياضة يجي ياكل أو بعد الرياضة براحتكم. تحياتنا. أنا من أشوف هاي الأكلات ال seafood أتذكر سعد العزي، من أشوف المسقوف أتذكر الوالد. مستمرين باتجاه برج العرب. البزازين قاعدة مرتاحة. مناطق العبور، شوف الجمال، شوف. شواطئ دبي هيبة. بهذه المناسبة أريد أشوفكم فزت بال September challenge، لأنه مسوي هواية exercise هذا الشهر. تحياتي. Almost there. هيبة. وأخيرا وليس آخرا، برج العرب، ال icon اللي كنا نشوفه على كل القنوات، يمثل دبي. شوف الجمال. شوفوا الماكينة بدها تنظف، بالإضافة للشباب بدها ينظفون. اكو هاي السيارة، ما أعرف إذا شفتوها، حرامات يمكن وقف. هذا كان دا ينظف هنا.